دعاء نبوي لمغفره الذنوب ليرفع الله عنا البلاء اللهم اغفر لنا ذنوبنا كلها دقها وجلها اولها واخرها علانيتها وسرها، ما علمنا منها وما لم نعلم، اللهم اغفر ذنوبنا واستر عيوبنا واغفر زللنا وارحم ضعفنا واجبر كسرنا، ويمن كتابنا ويسر حسابنا وتول امرنا، اللهم اغفر لنا واعف عنا وارحمنا وانت ارحم الراحمين، اللهم لا تدع لنا في هذا اليوم ذنبا الا غفرته. ولا همًّا إلا فرَّجته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها ويسَّرتها برحمتك يا أرحم الراحمين